السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعنا لكم واحد المجموعة ديال الصخيرات في مناطق متنوعة من المغرب. نبداو على بركة الله ببيجو 308، 308 مازوت، موديل ديالها 2016، 23 12 2016، الخيل 7، الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مربعة بهم مزيانين، والطوموبيل نقية، الجوينطات ديالها الومنيوم، ال kilométrage ديالها 120,000 كيلومتر. الطوموبيل الخوت فيها l'assisté، فيها centralisé، الزجاج électrique، ال clim خدامة مزيان. الطوموبيل الخوت ما شاء الله راه مزيانة وفي حالة جيدة. الحالة الميكانيكية ديال الطوموبيل راه مزيانة، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. كما كتشوفوا الطوموبيل راه مزيانة وفي حالة جيدة، jamais accidentée، الكسيدة ما كايناش وال bourrage ما كاينش. وكتواجد الخوت بمدينة تيفلت، العمالة ديال الخميسات. الثمن ديالها 12 مليون ونص، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو الخوت دابا الجولف 3، الجولف 3 مازوت، موديل ديالها 1995، الديوانة 1998، الخيل 8، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 1500 درهم، 30,000 ريال في العام. الطوموبيل خوت مزيانة، الصح والعمل. المهم الطوموبيل ديالنا راه نقية وفي حالة جيدة، الحالة الميكانيكية ديالها راه مزيانة، la boîte à vitesses ديالها manuelle، البنوات ديالها مازال مزيانين بربعة بهم، الجوينطات ديالها الومنيوم. الطوموبيل كما كتشوفوا بعينكم راها مزيانة وفي حالة جيدة، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة، فيها l'assisté، centralisé، الزجاج électrique. الطوموبيل مش jamais accidentée وال bourrage ما كاينش. وكتواجد الخوت بمدينة مكناس، كتواجد عفوا بمدينة تطوان، والثمن ديالها 47,000 درهم، 4,140,000 ريال، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال السيارة راهي على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو الخوت دابا البيجو 307 essence، موديل ديالها 2003، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية ديال السيارة 350 درهم، 7000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية وديال الدار، البنوات ديالها مازال مزيانين بربعة بهم. طوموبيل اقتصادية في ال consommation، والوريقات ديالها صغار، كلشي خالص، كلشي مريقل، الموتور مليح، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة، الزجاج électrique، centralisé، l'assisté. الطوموبيل الخوت ما شاء الله راه مزيانة وفي حالة جيدة، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 38,000 درهم، 3,160,000 ريال، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو دابا للكونغو، موديل ديالها 2013، الخيل 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم. البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعة بهم. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصح والعمل، اللي باغي يدير بها شي مشروع راه صبارة. الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة، فيها l'assisté، فيها centralisé، الزجاج électrique. الطوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش. كتواجد الخوت بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 52,000 درهم، 5,040,000 ريال، الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة تلقاوها على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه، الله يوفق بيناتكم. ها هي النمرة ديال مول السيارة، راه جوج نوامر تما، اللي بغاها يتواصل مع مول السيارة، الله يسخر لكم والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا دابا حنا الخوت للسيارة الموالية اللي هي بيجو 207 essence، موديل ديالها 2009، الخيل 8، الضريبة السنوية ديال السيارة 650 درهم. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعة بهم، ال kilométrage ديالها 160,000 كيلومتر. الطوموبيل كما كتشوفوا بعينكم راها نقية وفي حالة جيدة، l'assisté، centralisé، الزجاج électrique، ال coffre فيها متسع، l'airbag. الطوموبيل مزيانة، الموتور فيها مليح ومزيان ونقي، jamais accidenté وال bourrage ما كاينش. وكتواجد الخوت بمدينة القنيطرة، الثمن ديالها 58,000 درهم، 5,160,000 ريال، الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه، الله يوفق بيناتكم. ننتقلو حنا الخوت دابا للسيارة الموالية. نمشيو دابا ل Fiat Palio essence، موديل ديالها 2003، الخيل 6، الخيل 6. الضريبة السنوية ديال السيارة 350 درهم، 7000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعة بيهم. الطوموبيل الخوت فيها الزيج électrique، الطوموبيل مزيانة. الطوموبيل فيها la centralisée، الزجاج électrique كما قلت لكم القداميين، فيها الكاميرا الأمامية والخلفية. الموتور فيها مزيان ونقي ومليح، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. وكتواجد الخوت بمدينة طنجة. الثمن ديالها 32,000 درهم، 3,040,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة بطبيعة الحال. النمرة ديال السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا الخوت حنا للسيارة الموالية. نمشيو دابا لأودي مازوط، موديل ديالها 1986، الديوانة 1992، الخيل 6. الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم. طوموبيل الخوت الصحة والعمل. الطوموبيل على قد الحال كما كتشوفوا بعينيكم، ديال الدرويش، الصباغة ديالها مازال قاضية الغرض. اللي بغا يقضي الغرض، البنوات ديالها مازالين مزيانين. المهم الطوموبيل الخوت كما كتشوفوا بعينيكم راها على قد الحال. الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 12,000 درهم، 1,040,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه تلقاوها على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. نمشيو الخوت دابا للسيارة الموالية. نمشيو لاخر سيارة عندنا في هذا الفيديو اللي هي Renault 19، Renault 19 essence، موديل ديالها 1999، الخيل 8. الضريبة السنوية ديال السيارة 650 درهم. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازال مزيانين بربعة بهم. طوموبيل الخوت الصحة والعمل، فيها l'assisté، فيها الزجاج électrique، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. الطوموبيل كما كتشوفوا بعينكم راها مزيانة وفي حالة جيدة. طوموبيل jamais accidentée، ال bourrage ما كاينش، وكتواجد الخوت بمدينة بني ملال. الثمن ديالها 33,000 درهم، 3,060,000 ريال. ثمن قابل للنقاش والمفاهمة كما قلت لكم. قلنا 33,000 درهم، 3,060,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. شكرا الخوت على المشاهدة ديالكم، كنشكركم مرة أخرى اللي اشترك معنا ويفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد، اللي ما فعلش يفعل الجرس. والسلام عليكم، السلام عليكم.